في الحلقة السابقة. وبقدر ما تهتم بالناس بقدر ما يزيل الناس همك. شركة فريدة من نوعها في المنطقة في تفوقها قيميا وأخلاقيا وفنيا وتجاريا. The THD Trust, Hope and Direction، ثقة والأمل والاتجاه. لما اعترفت بجهلي ازددت في علمي. لساتني أنا كنت كاستمر سيرفيس انجينير. أوكي. لا العفو، أنت قلت لي لا تعصب ولا كذا وشنو. هاي نسيت. أنا عمدا I want to stress this point. لما أجي مكان فيه أنا أنفعل بقرار، ما أنفعل بجرار. أوكي. هاي أنا هلا لحجيك. زين. أوكي. في أشياء أنفعل فيها أنا في قضايا القيم والتصورات الأساسية التي تبنى عليها المؤسسات الإنسانية، سواء كانت تجارية أو تعليمية أو حكومية، إدارة حكومة ودولة، أو رياضية أو خيرية. في مسألة التصورات أنا حساس جدا. طيب. ومنها هذه التراتبية، تأليه الإنسان لنفسه. يشتغلون تحتي، يشتغل عندي. مرة واحد قال يشتغل عندي، قلت له يشتغل عندك عند أبوك ولا عند أمك؟ هيك قدام الناس. هو شخص كبير على فكرة. He was not working for me. فقال لي ها كذا، زعل. قلت له يا أخي خلوكم من هالطغيان القيمي والفكر اللي فيكم. هذا يصنع مؤسسات كسيحة إن جرت لا تعرف أن تركض، لا تعرف أن تطير، وإن مشت لا تعرف أن تركض. هذه قضايا مدمرة عشان أرضي يعني الإيجو اللي داخلي. ولذلك فرعون متى راح فيها قال أنا ربكم الأعلى. ترى قال أنا ربكم الأعلى هي مصيبة المجتمع الإنساني اليوم في السياسة والتجارة والاقتصاد وغيرها. السياسيين في العالم العربي كل واحد فيهم يقول أنا ربكم الأعلى بطريقة أخرى. تمام؟ فإحنا نتكلم هنا عن فكر إنساني أصيل يعتمد على قيم متينة، بس عبارة عن تراث الحكمة الإنسانية كلها، سواء من خلال رسالات النبوة أو حكماء التاريخ أو من صنعوا التاريخ العظماء الذين سعوا في حرية الناس وكرامتهم وغيرها. ترى البزنس ما تختلف عن القضايا الأخرى. طيب. شوف أنا بس أنت تذكر إنه أنت بال 89 يعني بهذاك الفترة قديش كان عمرك؟ كنت in your 30s صح؟ طيب. صح 32. يعني أنت هذا الاعتقاد كان في ذهنك وفي بالك من هذاك الوقت. لأنه خليني أحكي لك قصة. رحت على بيت التمويل، كان عندهم كود، تعرف هو كانوا عندهم the biggest or the largest tandem installation في الكويت. كانوا أكبر زبون يعني ل ITS بنفس الوقت الأونرز. تمام. رحت، كان في مشكلة عندهم ورحت to solve it. وحلينا المشكلة. بس مدير الاي تي بهذاك الوقت طلب مني طلب، مش عارف هو سوفت وير تاني لايسنس مش بتذكر. فانا ما بيطلع لي كاستمر سيرفيس انجينير بيطلع ليش اني اقول له او لا، يعني اتس نوت ان ماي اوثوريتي. تمام. وبصراحه ما كنت اعرف ارد عليه كيف ارد عليه ومش عارف. فايش قلت له انا؟ قلت له بالانجليزي، حكيت له قلت له let me go back to my management and I'll get back to you. قال لي زين. رحت، فكان رجعت على الشركة، كان في اجتماع تاني يوم يمكن معاك. اوكي.
وانت بتسالنا كيف الشغل وكيف هذا، يعني you're doing a regular meeting with the staff. فانا تذكرت اخونا هذا اللي طالب مني شغله، فقلت له ابو محمد باي ذا واي المدير كذا فلان حكى لي طلب مني شغله هيك هيك هيك. قلت له let me go back to my management. وهذا انا ما كملت ابو حمد، انا ما كملت هاي الستيتمنت واذا بك تقلب للانكريدبل هالك. والله انا صراحه انا ما شفتك بتعصب بتنرفز الا يعني very minor incidents، يمكن مره او مرتين في حياتي شفتك بتعصب وبتنرفز. هاي واحده منهم. انت طلعت لي هيك بغضب وقلت لي عمرك ما تحكي هاي الكلمه. طبعا انا ما توقعتش هذا الجواب. انا متوقع انه تقول لي اوكي روح اعطيهم خلينا نشوف دفعهم كذا هيك، عرفت؟ فقلت لك ايش اي كلمه؟ عمرك ما تقول go back to my management. قول if you have to قول let me get back to my people. اوكي never say management. طبعا انا قلت له حاضر. بس انا هذاك الوقت يمكن هلا بفهم ليش كنت انت بهذاك الوقت لساتك يعني بعلم الاداره ولا مؤاخذه تحبو، يعني لساتك بتتعلم، لساتك جديد على الصنعه. فمن وين اجتك هاي الاعتقاد؟ هل انت حصل معك انسيدنت في حياتك انه مثلا هذا الاشي، ولا من وين اجى هالفكر هذا؟ من وين قرات كتاب هذا شو اسمه مال موريس ما ادري شو اسمه هذا اللي حكيت عنه، ولا الحقيقة أنا كان عندي انترست بالإدارة منذ دراسة الماجستير. أول مرة راح أجاوب السؤال بهذه الطريقة، لأني تذكرت أشياء لا أتذكرها بعتبرها بديهيات. بديت أدرس Industrial Systems Engineering. Industrial Systems Engineering هو عبارة عن التكامل بين الإنسان والآلة. ولذلك الطاقة الإنسانية، طاقة الإنسان، الجهد الذي يعمله في العمل، تكامل هذه الطاقة مع الطاقة الميكانيكية، الكهربائية، كل الطاقات الأخرى. صح ولا لا؟ فبالماجستير كان دراستي هندسة، مواد هندسية، لكن في جزء منها مواد الإدارة المتقدمة. الإدارة. I had to go and take a course. It's called Management 640. It's called Situational Leadership Theory. ويدرسها منه اللي كاتبين الكتاب. ما شاء الله. اللي يدرسها كين بلانشارد. كين بلانشارد لو تاخذ the top 10 legends in management in the US, Ken Blanchard is one of them. واحد them. He's now about 88 years old in San Diego, وعنده المعهد بتاعه Ken Blanchard on management. بول هيرسي ما كان في جامعة هارفارد، ما كان في جامعة أوهايو. Ken Blanchard was in the management school of Ohio University. I was in the engineering school. اوكي. وكتبوا نظريتهم المعروفة عالميا إلى اليوم اسمها Situational Leadership Theory. نظرية الإدارة الموقعية، يعني ملائمة الستايل اوف ليدرشيب للموقع. الموقع هو تقاطع بعدين، واحد يسمونه التاسك ستراكشر، الاهتمام بالتاسك، وكونسيدريشن بيهيفير، الاهتمام بالإنسان. ثم المنحنى اللي متى تكون
في اي مواقع تكون اهتمامك عالي بالانسان واهتمام، وفي مواقع لا ما تحتاج الى كثير اهتمام بالاسلام، لان في دقه بالستراكشر، تحتاج دقه بالستراكشرز اند سو اون. زين. وفي بعد ثالث تحت الجراف اللي هو maturity matrix. maturity of the follower. Vogue style of the leader. It's a combination of task behavior, the task structure, or consideration behavior somewhere between them. وهذا كله يعتمد على الماتشوريتي of يحط الفور quadrants and what should be the leadership style. So to lead people on how to lead on the field. كانت من أولى النظريات وأعظم النظريات. فأنا I had to go and take the course. I loved إني أول مرة أدرس عن الإنسان. ولذلك I did very very well. فكنت أخذ A's من أول الفصل لآخره. ما شاء الله. لما جاء الفاينل كورس رحت عشان أخذ الامتحان. لما جيت أدخل وقفني كين بلانشارد. قال لك تدخلي you don't need it. قال لي سعد you don't need this, you will get an A. ما شاء الله. If you want to take it you go ahead and take it but I will not mark it. بس أنا أقول لك روح ارتاح أنت يعني. وكنت الوحيد اللي قال لي هالكلام. ما شاء الله. بعدها أخذت أنا أدرس لربعي اتحادات الطلبة. كنا ندرب قيادات. كنت صغير طبعا أنا يعني لآخر درجة يعني بداية العشرينات يعني. فعجبتني situational leadership theory. I was very proud إني أخذت A. without exempted from the final exam. But I got so much interested في leadership since then. هلا هذا it's in 1980. الحين هذا الموقف اللي صار معاي وانت يعني قصتي مع الإدارة والاهتمام بالقيادة 40 عام. صحيح. زين. طيب. خلي أقول لك شيء العفو آخر. تفضل. شوف السنين. أنا رحت تخرجت من أوهايو ماستر سنة 82. جيت ITS صرت كذا CEO. رحت درست في هارفارد سنة 90 قبل الغزو. زين. درست بروجرام فور مانجمنت ديفلوبمنت تبع. فكانت لي فرصة أن أدرس على أعظم 6 أساتذة في هارفارد. لأن كانوا يدرسون البروجرام مالنا. كنا 101 شخص من كل العالم يعني على الأقل من 40-50 دولة في العالم. وهذيلا كانوا كلهم experienced managers. I was the youngest. I was admitted to the program. I was the least experienced. أكيد يعني. صحيح. هو it's a program for general management. من اللي يجي له اللي صار له على الأقل 15 سنة. هذا بيصير مدير عام CEO. فأيضا هذه كثير يعني فادتني بشكل كبير. اللي خلاني أروح هارفارد غصبا علي. توني ما صار لي سنة ونص أدير شركة أقل. اللي غصبوني ببيت التمويل إني أكون CEO ومعارفين إني أنا very green. كانوا خايفين علي. يحبوني خايفين علي. They booked me into Harvard. بيت التمويل. فيصل الخطرش وعدنان البحر. سهل عليهم. So I went. وشلون أروح أترك الشركة 4 أشهر وأنا توني معين CEO وشركة in a very critical condition. فthen I said fine. I was very happy.
I wanted to give a lesson to everybody. And there is nobody who is indisposable. Let's set up an institution. صحيح. صح. So I was absent, completely absent. مو قاعد اراجع وياهم كل يوم ولا هذا، ما كنت فاضي. كان البرنامج 6 ايام بالاسبوع من 8 صباحا الى 10 بالليل. It's a very tough program. وهنا اصبح اهتمامي، لاني رحت هارفارد، صار اهتمامي بالاداره مضاعف. وعرفت ان التحدي ليس تحدي فني، انما تحدي قياده يؤدي الى تفوق انساني ينتج منتجات وخدمات متفوقه. Very simple formula. والتاريخ بيشهد على ذلك محمد، كل اللي انت توقعته صار. ولذلك بما ان احنا نتكلم عن ايضا الابداع، بالربط بين الابداع والقياده، واعرف راح تجي له بعدين، بس شو قال؟ كنت على طول ملازم للعم وارن بنس رحمه الله، بروفيسور وارن بنس، يقول leadership is about setting up and managing and maintaining a social architecture. يعني بنية اجتماعية، يعني مجتمع إنساني بغض النظر عن كبره أو صغره، where ideas, relationship and adventure can flourish. القائد يجب أن يدير بناء اجتماعي، يعني لازم أن يدرك أن هذه مو قضية التحدي فيها ليس الفني، التحدي هو الإنساني، لأن الفني يصنعه الإنساني. Whether it's products, services, inventions, IP, you call it skyscraper or a knife and a fork. صح. تفوق هذا المنتج الفني يصنعه تفوق الثقافة والفكر الإنساني، فالاهتمام بالإنسان هو الأولوية. ولذلك مهمة القائد هو بناء كيان اجتماعي تزدهر، مو تنمو تتحرك، لا، تزدهر، فلوريش، فيه الأفكار والعلاقات والمغامرة. المغامرة بمعنى الانحياز للتجربة والخطأ، مو لازم كل شيء يكون بيرفكت. هذا كمان وهذا مجتمع الإبداع. هذا واحدة من الأشياء اللي بتذكرها في ITS، إنه كنت أنت وكل الإدارة اللي تحتك تحكوا عن أهمية الخطأ. الإدارة اللي معاي مش اللي تحتي، اللي تحتي كان كرسي خشب نشتريه. أنا آسف اللي معك ونقعد عليه ونفعل عليه الفعايل. اللي معك أنا آسف. أوكي، أنت والإدارة اللي معك كنتوا تحكوا عن، يعني تخيل إني أقنعتك بهذه القضية البسيطة الاصطلاحية بعد 32 عام. يا زلمة خلص، يا زلمة في أدخل من المخ يا زلمة. يلا. أوكي. الإدارة أنت والفريق اللي معك. الفريق. أوكي. كنتوا تحكوا عن أهمية الخطأ، وكنتوا تقولوا، أنا بصراحة بتذكر أنت كنت تحكي إنه إحنا عنا ميزانية خاصة للأخطاء. اخطأ، والله هاي بتذكرها. كنت تقول اغلطوا، ما في عنا مشكلة إنك تغلط، بس الأهم إنك ما تعيد الغلط. وهذا يعني أنا بصراحة كان يشجعني كمهندس إنه أغامر وأجرب
واعمل يعني بصراحه هذه يعني طبعا مما فادني، لانه كلنا بنعرف قصه اديسون عمل 1000 لمبه لما ضبطت معاه اخر واحده. فهاي من الاشياء اللي انا بتذكرها بصراحه، على حساب يعني لما انت حكيت عن الخطا. لا قياده بلا شجاعه، بلا كوريج. الخوف فيه مو انتقاص، فيه إعدام لمزايا القيادة. القائد هو مصدر الأمن، لا مصنع الخوف. صحيح. طيب بذكرني بقصة، هذه الكلمة خليني هلا أحكي لك قصة. بس معاوية مهمة، قاعد أحاول أربط كل المفاهيم اللي تكلمنا عنها من البداية. صحيح. احنا قاعدين نستخدم anecdotes، يعني قاعدين نستخدم القصص التي حصلت بيننا، القصص التدليل على فلسفتنا ورؤيتنا منها الإبداع والقيادة. تمام. فلذلك الشجاعة والكرم. تمام. ولذلك لا يمكن للقائد أن يكون خواف، and that's why the passion for adventure. لا يمكن أن يكون عندك شغف في المغامرة وأنت خائف. صحيح. تخاف من الحركة. والكرم، الكرم بمعناه المتكامل، النفسي والعاطفي والمادي والعلاقاتي. صحيح. بدون هذيل الصفتين لا يمكن تكون القيادة فيها قدح كبير. صحيح. مش بس هيك، كمان الخوف لا يعني الخوف والإبداع لا يلتقيان. اللي بيبدع لازم يكون عنده جرأة وعنده شجاعة ويجرب. نعم. فهذه من صفات أو من أعداء الإبداع الخوف عباس بن فرناس. صحيح. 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 هو اللي اخترع كونسبت الطيران كله. صح. طيب لماذا لا يطير الإنسان؟ أنا أستطيع أن أطير. أوكي، فشل في الآليات، لكن خطوته هي التي مهدت لفكرة الطيران عند الإنسان. كسرت حاجز إنه بالضبط. تابوه. كان في مشكلة الإنسان. يعني شوف في القرآن الله سبحانه وتعالى يقول: إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. صدق. طيب بس يجي لك تابوز، تابو القضاء والقدر، تابو إنه والله ما يجوز تسوي هيك وما يجوز تسوي هيك. لا تفكر في الطيران، لأن الله خلقنا ألا نطير، لكن الله سبحانه وتعالى سخر الكون كله لك. صحيح. فهذه التابوز، المحظورات المترسبة في الكلتشرز المتخلفة، في الثقافات المتخلفة. طيب بدي أحكي لك، نرجع بس نطلع من الحقبة. بربط لك إياها فيما قاله ماكس ديبري، قلت لك عنه، مال هيرمان ميلر، The Art of Leadership. من أجمل القضايا اللي تعلمتها منه، كونسبت بسيطة جدا في قضية القيادة. قال: A leader is a liberator. نايس. وإذا تذكر محاضراتي عن القيادة في ITS I used Max Dupree a lot. صحيح. صدقت. طيب at that time because I wanted to أوريكم إن أنا أعرف وأفهم، جايبهم من جيبي أنا. لا والله أنت كنت دائما مش عليكم الحمد لله. لا بس أنت تكون دائما وما زلت لحد هلا، يعني شوف أنت هلا بتحكي قاعد تذكر، دائما تذكر الكتب أو الكتاب اللي قرأته والمؤلف. هذه من الأمانة العلمية.
تشاهدون في الحلقة القادمة. وهذا كمان من المواقف اللي أنا لن أنساها بصراحة. كان ردك هيك كلمتين 3 words، وفاجأ بالCEO of that operation بطلب مني to fire all these managers. فسألتك قلت لك الموضوع كيت إيش أعمل؟ الله.